شايفين الحلاوة والجمال بتاعت السندوتش؟ حاجة كده تحفة، خطير. مش هتشتري السوسيس من بره تاني بعد ما تشوفي الفيديو ده. شايفين الحلاوة والجمال اللي طلع منه؟ حاجة كده تحفة. بنص كيلو من صدور الفراخ عملت الكمية دي كلها بأعلى جودة وأقل تكلفة، وأحلى وأنضف وأوفر من بره بكتير. حاجة كده صحية من غير مواد حافظة ولا ألوان صناعية. يا ريت تجربوه، هيعجبكم جدا. هجيب نص كيلو من صدور الفراخ المخلية، غسلتها كويس بالملح والليمون وصفيتها من المية ونشفتها، بقت بالشكل ده، وقطعتها مكعبات. هحط في الكبة في الأول ربع قرن فلفل أحمر رومي، لو عايزة تستبدليه بهرسة الشطة استبدليه، مع فصين توم كبار، مع ربع بنجرايه. بضربهم في الكبه الاول وانعمهم قبل ما اضيف الفراخ. لو حضرتك عايزه تضيفي لون غذائي احمر بدل البنجر ضيفي، مفيش اي مشكله. بعد ما نعمت خليط البنجر مع الثوم مع الفلفل الاحمر، هضيف عليه صدور الفراخ. هضيف بيضه عليها معلقه خل صغيره عشان الزفاره ورشه صغيره من الفلفل الاسود. هضيف 3 معالق كبار من النشا يكونوا هرميين بالشكل ده، معلقتين كبار من الزيت، نص معلقه صغيره من البيكنج باودر، باكت مرقه فوريه بيدي طعم حلو، نص معلقه صغيره من الحبهان البودر، معلقه صغيره من البابريكا، نص معلقه صغيره من الثوم البودر، نص معلقه صغيره من الملح عشان احنا حاطين مرقه فوريه، نص معلقه صغيره من الفلفل الاسود البودر. هنعم كل المكونات في الكبه، عايزينها خليط ناعم. فرمت الخليط ناعم بقى بالقوام الجميل ده، هحطه في بوله وادخله التلاجة لمده ربع ساعه. بعد ما دخلت عجينه السوسيس في التلاجة لمده ربع ساعه، هنبدا نشكلها. هدهن ايدي بالزيت بالشكل ده، واخد بالقطعه وابدا اصبعها. عايزه تعمليها تخينه، عايزه تعمليها رفيعه، السمك يرجع لحضرتك. مصفى مدهونه بالزيت دهنه خفيفه، وابدا ارصهم فيه لان انا هسويهم على حمام بخار مائي. بيتشكل معانا بكل سهوله بالشكل ده. ممكن بعد ما نسويه نشيله في الفريزر في اطباق فويل او علب محكمه الغلق، ولما تحتاجيه تخرجيه تستخدميه بقى في السندوتشات، في اللانش بوكس، تستخدميه مع المكرونات، تستخدميه على البيتزا. يشتغل معاكي في كل حاجه. طعمه حلو وانضف واوفر من بره بكتير، وهتعملي كميه حلوه من نص كيلو صدور الفراخ. بعد ما شكلت السوسيس بتاعي بالشكل الجميل ده، هسويه على حمام بخار مائي، حله فيها ميه بتغلي على النار وفيها معلقه خل علشان المصفى بتاعتك ما تغيرش لونها من تحت. هحطه بالشكل ده، واحط ورقه زبده واغطيه كده. هياخد معاكي ربع ساعه على نار متوسطه لحد ما يستوي. بعد مرور ربع ساعه بالظبط، شلت الورقه بالشكل ده من عليها، لقيتها استوت بالشكل الجميل ده. في المرحله دي حضرتك تقدري تخرجيها وتسيبيها تبرد، وبعدين تكيسيها وتشيليها في الفريزر. شايفين الحلاوه؟ شايفين الجمال؟ احلى من اي سوسيس ولا هوت دوج بره. مستوي وشكله تحفه. شايفينه عامل ازاي من جوه؟ حاجه روعه. تعالوا نعمل بيه احلى سندوتشات. صينيه على النار فيها معلقه زيت ومعلقه زبده، هنزل عليها ببصله صغيره متقطعه شرايح جوليان بالشكل ده. هنزل عليها بشويه من الفلفل الالوان، لو مش متوفر عندك فلفل الوان وعندك فلفل اخضر بس رومي حطي. رشه كده بسيطه من الفلفل الاسود للخضار بس، كمان رشه من الملح، حطيت رشه كمان خفيفه من البابريكا ورشه من الزعتر بالشكل ده. هنزل بشويه من السوسيس بتاعنا اللي عملناه متقطعين بالشكل ده، وهقلب. شايفين بقى الحلاوه والجمال بعد التشويحه الخطيره مع البصل والفلفل؟ حاجه كده تحفه. لو عايزه تحطي طماطم حطي، بس هي كده تحفه. معمول في البيت بطريقه اقتصاديه، اوفر واحلى وانضف من بره بكتير. مش هتبطلي تعمليه لولادك. حاجه كده تحفه. حطينا بقى شويه كاتشب على مايونيز، مفيش بعد كده.